السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، جولة جديدة البنات وتخفيض جديد. درت لكم هذه الجولة magasin ديال اديداس دايرين تخفيض، قلت نشاركو معكم، ندير لكم جولة خفيفة. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ونخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. كاين اثمنه مختلفة البنات. اديداس راه معروفة الثمن ديالها طالع، ولكن بعض الخطرات كيديروا برومو كيكون ناقصين شوية. نخليكم مع الفيديو البنات، فرجه ممتعة. بالنسبة للثمن البنات، كاين الثمن ناقصين شوية في التيشيرت. هاد التيشيرت داير 300 درهم. كاين كي قلت لكم اثمنه مختلفة. هادو سخان وزوينين دايرين 300، هذا داير 310 دراهم. وهذا داير 375 درهم. كاين الوليدات اللي عزيز عليهم يلبسوا بزاف حوايج ديال ال sport. هاد الشورطات زوينين ولكن ما دايرينش فيهم التخفيض، زوينين بالنسبة الا كان شي ثمن ناقص الانسان ياخذهم ويخليهم. زوينين عجبوني ولكن ما فيهمش تخفيض. كاينين هادو سورفيطات، حاولت نصور من كل بلاصة اللي فيها تخفيض شوية، حيت ال magasin كانت عامرة، كانوا الناس كتقداو مع الدخول المدرسي. دابا كي قلت لكم كاين الوليدات اللي عزيز عليهم يلبسوا sport بزاف. بلاصة السبرديلات البنات ما قدرتش نصور بزاف لان بلاصة الوليدات كانت عامرة بزاف، ما قدرتش نصور. صورت شوية ماشي بزاف. ومازال انا ما مشيتش بالسبت والحد، يعني مشيت وسط الاسبوع وكانت الدنيا عامرة. دابا مع الدخول المدرسي الناس كتقدى. هادو زوينين. دايرة 790 درهم، كانت دايرة 810 دراهم. هادو البنات تيشورتات داير، هذا داير 240 درهم. اكثرية ناقصين في التيشورتات البنات، هو اللي كيكون الثمن فيهم ثمن ناقص. كاينين في الموف، كاين في ال rose. وهادو السبرديلات البنات كي قلت لكم راه صورت غير شوية، كانت الدنيا عامرة بزاف. حتى هما دايرين فيهم تخفيض، يعني كاين تخفيض. اكثرية بلاصة السبرديلات اللي عامرة بزاف. شوف تبارك الله هذه دايرة 770 درهم. وهذه دايرة 690 درهم. هادو البنات ديال الصيف. وهنا البنات من بعد ما خرجت من المكازا ديال اديداس مشيت للبال، كان واحد السيد غيحل بالا ومشيت. تبارك الله كاين صبابط زوينين ديال البرد كيحلهم دابا وبثمن. من بعد ما شفت اديداس وشفت الثمن ديال البال يعني ناقص بزاف، كاين 90 درهم، كاين 100 درهم، يعني كاين اثمنه وصبيبطات زوينين باقا نقيين، يعني خص الواحد غير يقلب كتلقاي بياسه باقا زوينة ونقيه. هكا كل واحد وكيمشي على الجهد ديالو. حاولت نصور لكم البنات هكا وهكا. دي باقا شوفوا تبارك الله باقا نقية، الوليد صغير باقا زوينة البنات. هو بصراحة دابا السبيبطات البنات بالنسبة ديال البرد الانسان ياخذهم في هذا الوقيته هذا كيكون باقي ناقصين. شوفوا هاد les bottes فن باقي نقي زوين. وكاين هذا في ال rose، تيكونوا البنات صحاح وزوينين. بنيته صغيرة راه تيرا فن البنات، كيجي زوين في اللبسه هذا. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات، درت لكم جولة هكا مختلفة وكل واحد كيمشي على قد الجهد ديالو. حتى البالا البنات كتلقاو صبيبطات زوينين و qualité وباقا نقيين، خص الواحد يكون عنده الخاطر يقلب. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات، كنتمنى هذه الجولة تعجبكم. فيديو خفيف، ما تنساونيش ب like الفيديو، اشتراك اللي ما مشتركش في القناة. وخليتكم على خير، بسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ولا بغيتوني نبقى نشارك معكم ملابس ديال البال قولوها لي في commentaire. خليتكم على خير، بسلام عليكم.